100 درهم هذه الخوت 30 ريال. والتصريف فابور فيما كان الواحد كنوصلو جميع مدن المغرب، الداخله، الشمال، الجنوب. دير شي حاجه مرحبا به. الصبانات نعاود لكم الاثمنه باش تفكروهم. هذه كتبقى 3300 درهم 66 ريال. وهذه ديال سامسونج 3000 درهم. هذه ديال سيمنز 3100 درهم، هذه فيها 9 كيلو. وهاد سامسونج تي 9 كيلو. وهاد سامسونج الاخرى هذه 11 كيلو. هاد اللي جايه طاكسين. وراه مازال صبانات واحد اخرين ديك الساعات ان شاء الله راه مازال دابا نوريكم. وتبعوا الصفحه ديالنا في تيك توك، راه كنلوحو فيديوهات تقريبا يوميا. اللي يحتاج شي حاجه مرحبا به.